إلهنا وسيدنا ومولانا وخالقنا. فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل عند لك الحمد يا ربنا بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان. اللهم أذقنا برد عفوك وحلاوة مناجاتك، اللهم وأذقنا برد عفوك وحلاوة. إلهنا تفضلت فعم إفضالك، وأنعمت فتم نوالك، وسترت فتواصل غفرانك، وغفرت فتكامل إحسانك. إلهنا جل جلالك فتعالى، وانهل نوالك فتوالى. تعاليت في دنوك وتقربت في علوك، فلا يدركك وهم ولا يحيط بك فهم. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اهدنا لصالح الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لصالحها إلا أنت.
اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت بعبادك فتنة فقبضنا إليك غير مفتونين ولا خزايا ولا نادمين اللهم ارزقنا أنس الطاعة وحلاوة المناجاة ولذة المغفرة اللهم ارزقنا دوام التوبة وارزقنا تمام الإنابة ونسألك حبك وحب من يحبك وحب من يتقرب إلى حبك ونسألك شوقا إليك ورغبة فيما لديك وتوكلا دائما عليك اللهم اغفر لهذا الجمع المبارك رجالا ونساء شيبا وشبانا اللهم اشملنا جميعا برحمتك فرج همومنا اكشف غمومنا ارزق فقيرنا اللهم ارزق عقيمنا يا رب العالمين اللهم يا الله اللهم إنا نسألك لمن بنى هذا الجامع المبارك اللهم أجز المثوبته وأصلح ذريته اللهم اكتب له أجر القائمين الراكعين الساجدين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلهنا وسيدنا ومولانا وخالقنا هذه فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا ويا من قل عند لك الحمد يا ربنا بالإسلام ولك الحمد بالإيمان اللهم أذقنا برد عفوك وحلاوة مناجاتك اللهم وأذقنا برد عفوك وحلاوة